أنت قصيدة، ولكل عشاق الهوى شعرائي، لو ينطق الحب المعبأ في الجوى ليعيش أو ليقول عشقي سيد الشهداء. الشعراء سننطلق معهم في هذا المساء، والأول من يرتقي المنصة هو المبدع مهيمن حمزة، حيوه بذكر محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على جبل الصبر زينب. السلام عليكم يا خدام الحسين ورحمة الله وبركاته. وكأني بالحسين عندما عاد من مصرع بالفضل العباس تسأله السيدة زينب: أخي حسين لقد بطأت، أخي حسين أين أخي العباس وماذا حل بك؟ فيجيبها الحسين قائلا: يا زينب مو بعيد اجدامي تتعثر، المصرع مو بعيد اجدامي تتعثر، ابو فاضل يا زينب صعبة يتدور، يا زينب مو بعيد اجدامي تتعثر، ابو فاضل يا زينب صعبة يتدور، خلف الله على دي يتوجن على السيف، واشيل بجدم خطوة وجدم لا ينجر، اسمع يون وحوم الصوت مدري منين، مثل سبحة الزهرة ولا وقف تفتر تجويني، اسمع يون وحوم الصوت مدري منين، مثل سبحة الزهرة ولا وقف تفتر تجويني، نسمت الجاي من عباس، تجويني نسمت الجاي من عباس، من حسرة هموم الهوى محمل حر، رحت كتر النهر، يقولها رحت كتر النهر عطشان، بس يا ماي العطشان ابو فاضل، رحت كتر النهر عطشان، بس يا ماي العطشان ابو فاضل قلبه يتفطر، العطشان ابو فاضل قلبه يتفطر، فجأة يقولها فجأة ولن صاح وما ادري بيه صار، من نبرة الصوت مبين موذر، صوت ضلوع فاطم يذكرها، يقولها صوت ضلوع فاطم من عصرها الباب، سمعتها من الظهر من صاح خو يحضر ووصلته، صوت ضلوع فاطم، صوت ضلوع فاطم من عصرها الباب، سمعتها من الظهر من صاح خو يحضر ووصلته، وقمت اشك عباس مو عباس، معقول ابو فاضل هذا المطشر المثلث بعينه واخ ذيك العين الصاير فوق هالدم وتراب البر، سمع طقة اجدامي، يقولها سمع طقة اجدامي، هو ما يشوف، يقولها سمع طقة اجدامي، سمع طقة اجدامي وصاح اريد حسين لا تنحر وريد، وقام يتحسر، ومن قلت له انا خيك شال روحه وطاح، مو جلد القلب لما وقع كزبر، سمعت بظهره صوت، سمع طقة اجدامي وصاح اريد حسين لا تنحر وريد، وقام يتحسر، ومن قلت له انا خيك، انا خيك شال روحه وطاح، مو جلد القلب لما وقع كزبر، سمعت بظهره صوت، ومن قلبته لقيت اخوك سهام ظهره بظهره تتكسر، بعد حيل ابو فاضل قلت له قوم وياي، ما متعوده زينب عنها نتاخر، كرهت الجاذبية وطيحت العباس، من حاول يقوم وقال ما اقدر، كرهت الجاذبية وطيحت العباس، من حاول يقوم وقال ما اقدر، ويا اختي هواي منك مستحي العباس، وكان هواي منك مستحي وخجلان، وقال معان قلها الكافل تعذر. صلوا على محمد وآل محمد.